سلام. وصفتنا اليوم تحت طلب واحد المتتبعه السردين بالكفته كواري كيجيو ولا اروع. الا ما كيعجبكمش السردين حاولوا تجربوه بهذه الطريقه، كيجي لذيذ بزاف وما تشبعوش منه، حتى الوليدات الصغار كيحماقوا عليه بهذه الطريقه. الوغ في كاميله درت قشور ديال مطيشه، اي قشور مطيشه راني ما كنسيبهمش، كنحتفظ بهم في المجمد. ملي كنبغي ندير لاصوص ديما كنزيد عليهم واحد كونتيتي قليله ديال المطيشه وكيجي فيها واحد لاكولو غزال. درت لها واحد ورقه سيدنا موسى، شويه ديال الماء، بحيث كتعرفوا مطيشه كتطلق الماء. خليتها تسلقات، من بعد طحنتها صفيتها، ضفت لها شويه ديال مركز طماطم، شويه ديال الثومه، عندي شويه الملحه، شويه ديال الكمون وخوي ديال زيت زيتون. كنخلط هادشي مزيان وكنخليها طيب. كناخذ السردين اللي هو هذا، المهم كنغسلو مزيان وكنقيه، ما خصوش يبقى فيه الشوك نهائيا. كنضيف ليه البصله، الربيع، الملحه، الكمون، ربع معلقه ديال البزار وشويه ديال القزبر يابس، الهريسه والزعتر، وعصروا عليه الحامض باش ما يكحالش. ضروري الحامض باش ما يكحالش. الوغ كنطحنوه على هذا الشكل هذا، ما تلينوش بزاف كيبقى باينين فيه الطريفات واحد شويه. نكورو كويرات ولا حرابي. من بعد ما طابت لاصوص كنلوحو فيها كويرات ديال السردين، كنغطيوها وكنخليوها طيب. ما تاخذش مده طويله ديال الطياب، البلاصه كطيب. من بعد كنحيدو لها الغطاء، كنرشوا عليها شويه ديال الربيع، قطعات ديال الحامض محمض، شويه ديال الفلفل حار، وهذا الشيء اللي كاين. وبصحه وراحه، بسلامه.